الرحمة، هلا والله. مبتسمة. هلا هلا، اكيد راح ابتسم، يعني صباحي يبدي بابوي. ما شاء الله. انا كنت رايحة الدوام، دقه عليه، كان يقول له وين؟ يقول بسافر. قلت زين، ليش ما تقولي اروح معاك؟ والحين؟ الحين بروح اداوم. بس يعني تشوفين ابوك؟ اكيد يا اشوف ابوي، هذا عمري. وصي عليه تكفى اذا تعرف. شلون شكو؟ وصي، لا وصي عليه احد، خليه يدير باله عليه. على ابوك؟ اي، على ابوي. ما راح يصير في شيء. ان شاء الله، باذن الله، الله يحفظكم كلكم. ان شاء الله، مشكورة. هلا فيك. يعطيك العافية. هلا والله. بنتك جايتك. تدري، الاب والابناء، حب الابناء لابوهم، وحست اني بسافر ودرت وقالت الا اشوفها، وانا مسافر حق البصرة تشجيع منتخب الكويت، الله يوفقهم ان شاء الله اليوم والفوز حليفهم ان شاء الله، ونرجع فرحانين. ابوك رايح البصرة؟ راح للبصره ونسانا. ترى انا مخنوقه، ما ابي ابكي، ابي اروح. اللي غرب.